أنا حتى لما اخترت إني أرسم مكان الجرح في شكل فراشة، أنا اخترت أكون برسم حاجة شوية بتشبهني أو شبهي شوية. الفراشة كانت دودة ماشية مسحولة على الأرض، شكلها وحش، شكلها قبيح أصلا، لكن اتغيرت، شكلها بقى منطلق، شكلها بقى مبهج، شكلها بقى ملون وبتطير، مش ماشية في الأرض. أنا حسيت إن هو ده اللي بيحصل لي. أنا مرضتش أكون محبوسة ومكسورة وعايشة بس في الحزن، لا، أنا حبيت أن أكون منطلقة وأكون عايشة وأكون بكبر وبتوسع في خدمتي وبتوسع في دراستي، وتكون هي دي شكل حياتي، حياة كلها فرح، حياة كلها ابتهاج، حياة كلها ألوان، حياة كلها فعلا سعادة. ليه نعيش حزنة وليه نعيش كئيبين؟ الله مش عايزنا كده، بالعكس. أبسط حاجة وأسهل حاجة إن هو أكون عايشة في بيتي وقافلة عليا بابي وأقول يلا وارضى بنصيبي. لا، أنا اخترت إني أكون بطلع برا الأسوار بتاعت الحزن وأكسرها وأكون بعمل زي الفراشة، أكون بطير.